والله الازرق طال عمرك هو العابد والمهاجم، عز الله يعرفهم موقعهم، هذول خطيرين على الدوري. والله الهلال بدع في المباراتين ذي، وبعدين المدرب الان قرا الهلال وقرا لعيبته وعرف المواقع، خطير المدرب. خلاص الخجخجه انتهت من الهلال، عرف المدرب كيف يجمعهم صح. المدرب ذا شرب الهلال الان وعرف طريقه الهلال. والله راحت الان خشجه، راحت من الهلال الان. اول ما يطري عليه وانا عند البوفيه عطني واحد صبه، يطري عليه وسط الهلال صبه. ما شاء الله على لعيبة الهلال يا شباب. انا يوم اقول صبه اذكر الله. ترى عيني باردة يا شباب. الهلال فته ولدتي وراه زي القطة. القصة طال عمرك الديوانيه، مقهى في البجاديه. جيت ولقيت المقهى كله هلالي، وانا ابغى اشوف مباراة الاتحاد. فصاحب المطعم المقهى طلع لي تلفزيون الحالي، واشكره صراحة، رجل ومقهى حلو ونظيف، مقهى في البجاديه. والجمهور كله هلالي هناك. يستاهل يستاهل. كيف كهرباء؟ والله كهرباء شات الكورة وقعت في المدافع ودخلت، ولكن هو شاد حيله بيرجع كهرباء. الى الحين ما جاز لك مرة. لا بيرجع ان شاء الله. الاتصالات ايش تبي؟ 900 تدق علي. شارك في نت، شارك في نت، عطى مشغول. شارك في نت. اللاعبين السعوديين لازم زي العسكرية، ما هو بيشبع لنوم يروح يشيش طال عمرك، ولا جاله لابسنا الشرط وحاط الفيديو مدخله هنا بيلعب اساسي. سانتو سانتو توكيا اوه كولونيا، يقول كولومبيا. الاغنية ذي كولومبيا، وداني دولة ممنوع الواحد يروح لها كولومبيا. يا اخي العابط عطى المهاجم اليو كورة ما بصحهم لك كفر. يا اخي ما بصاحي المهاجم ذا، ما في واحد سعودي يسويها. يا راعي الثوب الحمر لا تجرى، يا ويل طرد الهوى منك ويله يا راعي. والله يا ابو طلال صوتك جميل صراحة، ما جربت تغني تتجه للساحه الفنية؟ وين اتجه للساحه الفنية وابو نوره سحب ابساطه من تحت رجلنا الفنانين.